والله العظيم ما عارف اقول ايه. اقسم بالله انا صوتي واجعني من كتر الشتيمه يعني تقريبا انا مضيع ثواب عمري بسبب الماتش بتاع النهارده. الزمالك ما كانش وحش، ما كانش وحش، تمام. امال مين الوحش؟ انا؟ يعني العيب في مين طيب؟ انا شايف الفرقه يعني هي لحد ما متماسكه، ونروح ونضيع ونروح ونضيع. انا مش عارف حاجه اقول ايه، والله العظيم ما عارف اقول ايه على شويه لعيبه عايزه ضرب النار. انا عايز افهم ايه يعني الماتش بتاع النهارده ايه، يعني ايه موقعه من الاعراب؟ 7 مطوشه، 7 مطوشه في الموسم كله، منهم لا كاس مصر مش قادرين تسترجلوا فيهم. 7 مطوشه، مدرب متخلف بهيم مش قادر يعني يعمل حسنه. انت كده كده هتمشي، انا متاكد ان انت هتمشي بالقرف والعك والتخلف اللي انت بتقدمه ده. انت كده كده ماشي. ايه ده؟ لازمته ايه طيب؟ يعني انا بص، انا عمال احاول اهدي نفسي عشان ما اقطعش وشي كده، اسلخ وشي زي الفيلم بتاع فيس اوف، واحط وشي في يعني مش عايز اقول حطه فين فيه. ايه ده؟ يعني ايه؟ يعني ايه ايشو؟ مين ايشو ده اصلا؟ ده كان بيلعب ناشئين زمالك عندنا ازاي اصلا بالمستوى ابن الجزمه ده؟ يعني ده لعيب كوره ازاي؟ يعني ايه خيالك كان فين لما قلت انا عايز انزل ايشو؟ انا قلت انا مضغوط اخر الماتش واخر الموسم ومحتاج الفوز، فانا هنزل ايشو. مين ابن مرة قال لك على الفكره دي؟ انا نفسي اشوفه عشان هطخه بالنار.